سبيل ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله أول كلمة طيب طيب من الباب لا إله إلا الله محمد رسول الله دوم كما يعدد سعدت من قولنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله